هل في علاقه بالبرق والالبينو؟ علميا مفيش اي علاقه خالص. المرض ده اصلا حاله وراثيه بتحصل بسبب طفرات في الجينات المسؤوله عن الميلانين، والميلانين هو المسؤول عن الصبغه بتاعت الجسم، من لون، من شعر، صبغه جلد الى اخره. لازم الاب والام يكون فيهم حد حامل للجين المتحور، ملهاش اي علاقه لا بالبرق ولا بالكهرباء ولا باي عوامل خارجيه. طيب هل الاعراض اللي شفناها في فيلم بودر حقيقيه؟ البشره البيضاء جدا؟ صح حقيقيه. حساسيه شديده للشمس والضوء؟ صح حقيقيه. مشاكل في الرؤيه؟ صح حقيقيه. عدم وجود شعر او ممكن يكون في شعر لونه ابيض؟ مظبوط 100%. بس اللي مش حقيقي ان اللي حصل له ما بيديش قدرات عقليه خارقه وما بيخليش الشخص يولد كهرباء. الناس اللي عندهم الحاله دي ذكائهم طبيعي تماما زيهم زي اي بني ادم عادي. نرجع للفيلم، وبعد موت الجد الخدمات الاجتماعيه بتاخد جيرمي وبتحطه في دار رعايه للاطفال، وهنا بتبدا المشاكل. جيرمي مش بس مختلف في شكله، ده كمان عنده قدرات غريبه بتخوف الناس منه، زي الذكاء الخارق مثلا. في مشهد في المدرسه المدرسه بتاعته بتعمل له اختبار ذكاء IQ، النتيجه بتكون صدمه اعلى من اي رقم ممكن يتقاس في تاريخ البشريه. جيرمي بيحفظ كل حاجه بيقراها، كتب في الفيزياء، الفلسفه، الشعر، العلوم، كل حاجه، وبيفهمها فهم دقيق جدا. وكمان في مشاهد كتير في الفيلم ان جيرمي بيولد كهرباء من جسمه. اي جهاز الكتروني بيلمسه يا اما بيتعطل يا اما بيشتغل بشكل غريب جدا، لدرجه ان الراديو بيلقط محطات مش موجوده اصلا في البلد اللي هو فيها. وكمان جيرمي عنده قدره غريبه جدا، بيقرا الافكار وبينقل المشاعر. جيرمي لما بيلمس انسان يقدر يعرف اي شيء هو بيفكر فيه الانسان ده او بيشعر بيه، حتى ذكرياته، مشاعره، افكاره اللي مستخبيه اللي محدش يعرفها. لدرجه ان في مشهد لما صياد بيضرب نار على غزاله، جيرمي بيروح يلمس الصياد وبيخليه يحس بنفس الالم اللي الغزاله حسته. الصياد هنا بينهار من الالم والصدمه. طيب دلوقتي نيجي لسؤال مهم، هو هل فعلا بشر ممكن يولدوا كهرباء؟ الاجابه في بشر ممكن يولدوا كهرباء.